رسالة لجلالة الملك. عافاكم، جيت نناشد جلالة الملك. انا كنطلبوا، انا كنعاني من واحد المرض سميتو التليف الكيسي وبالفرنسي la mucoviscidose. انا حاليا ضربوا لي الرياش ديالي بجوج وكنعيش غير بالاكسجين. حاليا كيقولوا ما عنديش العلاج، خاصني ضروري نمشي لاوروبا باش يديروا لي زراعة الرئه. الله يرحم لكم الوالدين الا ما بارطاجيو لي هذا الفيديو. بارطاجيو، بارطاجيو، بارطاجيو. يا اجي نديرو يد فيد. انا ما بغيتش نموت، انا يلا عندي 21 عام، باقا صغيره، والاب ديالي ملي عرفني مريض هذا المرض هرب عليا وخلاني. خوتي العزاز، بارطاجيو الفيديو ديال هاد الاخت ديالنا، بارطاجيو، بارطاجيو باش يقدر يوصل شي محسن اللي يعاونها مسكينه، لانها حتى الاب ديالها تخلى عليها. يعني بارطاجيو الفيديو ديالها، راه هاد الاخت عندها مسكينه يلا وحنا. بارطاجيو الفيديو ديالها، ما تخلاوش عليها. هادي راه الاخت ديالنا، بارطاجيو الفيديو ديالها. عرفتي اخيب حاجة في هاد الحياه، عرفتي شنو هي؟ ماشي يخليك شي واحد ولا يقول لك شي واحد شي هضره وتجرحك. اخيب حاجة في هاد الحياة وفي هاد الزمن اللي عايشين فيه حنا هي تخونك الصحة ديالك، هي تمشي لك صحتك. ملي تمشي لك صحتك غتعاني بزاف هاد الزمان هذا.